لان يوسف اللي قالوا عليا ماشي قليل، وانا درت فيه بزاف، اديته بزاف، هو عاوني، جزاني مزيان، دار لي جزاء مزيان، وكان تيدير فيا الخير، وكان تيدير فيا شحال من حاجه، كنت كنعتبره كمثابه اخ الكبير، كنعتبره اخ اللي ما ولداتش ليا الام ديالي، ودار فيا الخير وكل شيء، ولكن انا ما درتش فيه الخير كيف دار ليا هو. انظر طلع شوي. وانايا واخا نضل نقول بانني راك اديت بزاف، كنطلب منك بانك استاذ جورج باش تكلف لي بهذه المهمه. والله انا راح احاول زكريا يعني، بس انا ما بقدر اعمل معجزات يعني. بتعرف انت اذيته كثير ليوسف، اذيته كثير، انت طلعت عليه اخبار كثير ورجعت على البلد، ويعني حتى اختك غيرت نظرتها فيه. هلا ايش وضع اختك؟ خبرني. اختك بعدها ناطره يوسف ولا خلاص بركي في عندها حدا في حياتها؟ اختي عرفت اللي اول مره في حياتها عرفت يوسف، عرفته على حب وصدق. طيب اليوم شو وضعها اختك نوال؟ وضعها عايشه في جحيم بسبب ديالي، وانا هو السبب، لاني كاع ما كنتش مخلص ليوسف، ويوسف واحد الرجل ما كيتصورش، ما لقاش شي واحد بحاله في العالم كامل، ما لقاش شي واحد بحال يوسف. طيب اللي شغلي فينا نرجع يوسف ونوال مع بعض؟ لو ساعدتيني يا استاذ جورج يكون خير ان شاء الله. والله انا عم ببذل جهدي يا حبيبي. خليك قاعد. لا مش موجود هو. اقعد يا زلمه. نتكلم معاه يا اخي تكلم معاه، اقعد شوي. هلا بدي احكي انا اول شيء، بدي احكي انا وياك، نتفاهم انا وياك. ولو يا يوسف نحن بدنا نحكي رجال مع بعض. شوف استاذ انت على راسي من فوق، سلامة راسك. لو مش دعوتك ما نجيش. بعرف والله انا شاكرك، انا ما نجيش، وانا مقدر، وانا انبسطت وشفتك هيك وجهك الحلو والصبوح ودخلت لهون، انا استبشرت خير. ما بحال هذا النوع الوجه كي بدلوه. بس هو قال 4 سنوات تغير، تعلم. هذا صغير، كان صغير، ما انت بتقول ربيته صغير، وعم بيقول لنا انه بعد نوال مش انت كبر. لا مش انت كبر، لو مربي ما يعملش، ما طلعش هيك. لا ما طلعش من الاخر. انت عندك اخوه، وعندك الحمد لله اخوه في الله يخليهم. الحمد لله. هلا ني في قصه، هذا الرجل اجى واعتذر ونادم، وهل انت مستعد تسامحه مثلا؟ صعب والله صعب. مش قادر تكبر على هالاذى والله صعب. هلا ليك تقلق لو في حاجه ثانيه ممكن، لو سرقني عادي سامحه، لو فلوس تمشي وتجي نعم. مش مشكل. نعم بس هو اذاك. لو الشغل نعم راح لي بشغل يمشي ويجي، حاجه تمشي ويجي، ولكن الموقف هذا ما جاش. نعم بس يعني يوسف انا ممكن 4 سنين دار. خليني اقول لك شيء، هو معذبني. نعم طبعا 4 سنين، وانت متعذب اكثر، متعذب من خيانته ومتعذب من ضياع نوال. ما هذه القصه خائن، ودابا رساله ما تكفيش. لا ما عم بيحكي والله رساله ما تكفي، غير الرساله حكى تكلم. والله انا ما سمعتوش، ولو والله ما نقدرش نسمعه، لانه سبحان الله ما زي ما تقول ما كنحبوش من الاخر والله. طيب انا اذا كان توعدني بضلك قاعد هون ووعد شرف ما بتتحرك، خليهم يجيبوه بتشوفوا. لو قمت ما تجيبوش. كيف؟ لو قمت زيك نوقف. وقفت بس بتضل هون وهو بتوقف جنبي، بس ما بتمد ايدك عليه. فرجاني هو السنين هون كسر له اياهم بعده لهلا ما ركب غيره. والله قليل بعد ما ركب غيره بعد ترجع يعني مصيبه، ترجع تكسر له الباقي. طيب يوسف بدك نندهله بيجي؟ لازم نشوف، بس بتضلك قاعد. طيب خلي يجي يوسف. زكريا خلي يجي زكريا، اندهوا له بس يحضر، افتحوا الستار. استاذ جورج ممكن تيجي عندي؟ لا ممكن تيجي عندي؟ لا خليك عندك، مش راح يتحرك، وعدني ما بيتحرك. ما راح يتحرك، وعدني.
وعدني لا تقعد. استاذ جورج كسر لي سنه. اقعد انت اقعد. يوسف انت وعدتني، ها وعدتني. اسمع وعدتني اقعد هون. اقعد يوسف. استاذ جورج ممكن تيجي عندي. بس اقعد يوسف قوم يا راجل. اقعد يا رجل، اقعد يوسف. اسمح لي يا احكي يوسف. معه بس. يوسف انا اسف يا يوسف تبني انا ماشي من صحيح. السهل يوسف باش نجي من المغرب هنا نطيح بالكرامه ديالي بالقيمه ديالي ونجي عندك باش تطلبني نسمعها، ولكن انت عزيز عليا. تقول شي دريه ديك الهضره. انا راه يوسف اسمح لي يا يوسف ممكن استاذ ممكن يا اخي نمشي جنبه بس. لا يا يوسف خليك حبيبي. والله وحشني. احكي له والله احكي له بدك تحكي. وشرف ابوك احكي له بدك تحكيه. خلص مش عم نمزح نحن هون. احكي اللي بدك تحكي له اياه. قل له اقعد هون جنبي. احكي له يلا. سؤال طلع فينا هون زكريا. في جوج كلمات بس. جوز كلمات. علاش عمل معايا هكا؟ قل له علاش عملت معه هكا. بسبب الطيش ديالي يا يوسف، كنت صغير ما عارفش. الجواب ما مقنعش سبحان الله العظيم. يا خي الطيش كيف مش مقنع؟ يوسف عمرو كيف بعمره مش طايش؟ وفي رجال اكبر منه بيكونوا طايشين. استاذ جورج استاذ انا عملت معاه الخير. صح. انا لو كنت مكانه وعمل معايا الخير ما يمكنليش نردوا لي بالشر. انت غيره، انت غير هو، انت ما كنتش طايش، هو طايش. قول. استاذ جورج لو عرفتي شنو اللي دار فيا يوسف ما غتصورش. دار فيا الخير ودار فيا شحال من حاجه، ولكن انا ما زاجيتوش بنفس اللي دار لي الخير وداك الشيء. انا جازيته بالشر ماشي كيف دار فيا. يعترف الصبي، احكي معه هيك. الاعتراف ما يا اخي اعترف. ايش بدك طيب؟ بدك تقتله؟ والله احسن. والله احسن. تروح على السجن ولا يا يوسف؟ ما هو السجن عادي. طب خلص ما هو السجن انا دابا لحد الان اجى يعتذر منه لحد دلوقتي بعيش بالمصريه. انا كنتكلم بالمصريه. لحد دلوقتي. هلا اجى الزلمه. هذا راه كلمني كاع اللغات. هذاك تشوف فيه والله انك انت بتحبه. هذاك وكان هذا البرنامج في الصين غتكلم معاه بالصينيه. والله انك بتحبه. انا عارف انت عم بتكابر بس انت بتحبه. وانت هلا بدك تجي تفقعه كف وتبوسه. انا عارف. انا ابوسه. ايه طب ممكن لو جا عندي مترو ما يضمنش روحه. مترو لا هلا خلص خلينا. لا شوف هلا حكيت معه. كملوا اذا بدكم الحكي. زكريا احكي له ليوسف. قل له اذا بدك تقول له اياه. اذا ما في صلح بنرجع بنسكر الستار. كل واحد منكم بيرجع على المغرب. لا استاذ جورج جيت من المغرب باش تدخل بيني وبين يوسف باش تصالحني. انا ماشي جيت لمصر على والو، جيت باش تصالحني. انا يوسف كيعني لي شي حاجه كبيره في حياتي. يا جماعه خلص سكروا لنا هالواحد. احسن والله. خلص يوسف واش انا جيت هكاك يا يوسف؟ خلص زكريا حكيت اللي لازم تحكيه. لانه يعني صار لنا. يوسف انا ماشي جيت لمصر على والو، جيت باش نتصالح معاك، باش نرجع داك الحب اللي كان ما بينك وبين اختي وما بين العائلتين. كيفاش غترجعوا؟ ما فهمني، ما فهمتش انا. غترجعوا بالكلام؟ بالقول والفعل يا يوسف. فين القول والفعل؟ اتكلم شنو قول لي الفعل. انا كنوعدك كنسمع فيك. انا كنوعدك قدام استاذ جورج وقدام الجمهور كامل وقدام العالم كامل اللي غادي يشاهدنا بانني صافي تغيرت. يوسف شو بدك بالفعل؟ عم بقول لك قل له بالفعل. كيف فعل. يعني بالفعل؟ وكلام بالفعل. طيب اسمع يوسف ايش الفعل؟ شو انت ايش الفعل يعني؟ ايش بده يعمل لك بالفعل يعني؟ بده يعطيك فلوس؟ ايش بده يعمل لك بالفعل؟ جاي الزلمه واجا واعتذر واعرب عن اسفه وطلب منك تسامحه وحكى لك عن نوال وحكى لك. خلص اذا انت ما بدك شو يعني شو بدي يعني عن جد انه انا لاول مره بتعب هالقد. انت مسامح يا يوسف علاش؟ ارجع عد له نفس الكلام اللي قلته. شو اتفقت مع العائله قبل ما تجي؟
قل له اياها. انا تكلمت مع الاهل ديالي قبل ما نجي لمصر. نعم. وخصوصا نوال باش نرجعوا هذاك الشيء اللي تكسر، نرجعوه كيف كان. نعم. اللي كنت انا هو السبب ديالو داك الشيء كيفاش تكسر. نعم. واتفقنا باش نرجعوا داك الشيء اللي كان ونديروا الخطبه. نعم. وانا من هذا المنبر خطب لك اختش ديالي. نعم. انت تقسم على ذلك يعني؟ اقسم بالله انا لا خاطب لك. نعم. اقسم يعاود يقسم ما ايه ايش بدك ايش بدك اقسم يقسم حيت يقسم كيف يعني؟ اقسم بدك يقول بدك يقرا الفاتحه، شو بدك يعمل؟ الفاتحه بعدين. بعدين طيب شو. اقسم يا اخي، قل له انك بتقسم. اقسم بالله بانني خاطب لي اخت ديالي. شو؟ ايه رايك؟ ممكن. معقول؟ بتسامحه؟ ان شاء الله. ان شاء الله. مسامح كريم؟ مسامح كريم. يلا يا زلمه بدها هالقد، بدها هالقد. نوال ما تركك. يلا خير. تعال تعال اعتذر. يوسف ممكن. لا خلص سامحك. ممكن. ايه ممكن. كسر لي السنه. ممكن. تعال صافح معهم، سلموا معهم. ده كسر لي السن. ممكن. هلا بدنا ننهيها بالضحك يعني. خلص سامحته، قل له مسامح. خايف ليه؟ سأله خايف. استاذ جورج انا اللي عارفه. طيب خلص هلا يلا تعال سلموا على بعض. سلموا على بعض. بدنا نتسلم. يوسف اسمح لي يا يوسف. يوسف سامح. شكرا استاذ جورج. انت وثقت فينا وحاولت قد ما فيني. تعبني بدك بالصراحه يوسف، تعبني والله. بس هذا دليل على نقاوته وعلى قلبه الطيب. على كل حال هلا مش هنحكي بالماضي، تتعاتبوا بين بعضكم على الماضي، ولكن فكروا بالمستقبل. ومثل ما وعدتنا بالنسبه لنوال، انا معزوم على الخطوبه ولا لا؟ ان شاء الله. مرحبا. ان شاء الله. خلاص والله ان شاء الله. ان شاء الله في الخطوبه ان شاء الله. انا معزوم في العرس. طيب الحمد لله على السلامه. لما ان شاء الله تجي تلقى السنه الثانيه بتكون والله والله العظيم. انت بتكون شلت له السنان الباقيين؟ ممكن واحده تفضل مقاس واحد احسن. ما هو تحط له وجبه بيقولوا هيدي والله وجبه. والله وجبه خير. خلص على كل حال خلص هيدا الايادي والعنف ما بيحل المشكله. الحمد لله انتهت على ما يرام. انا بتمنى لكم التوفيق وترجعوا سوا بالطائره مع بعض شكرا. الى المغرب. تحياتنا للاهل جميعا. شكرا. والى نوال بشكل خاص. شكرا. تحياتنا للاهل. يوسف يلا خلص مالك بعد؟ اذا بدك تتزعل انت وياه بنرجع بنسكر الستار. خلاص الحمد لله. الحمد لله. خلاص ما هو اتكلنا على الله. وعد شرف. وعد شرف. تمام ان شاء الله. يلا امشوا سوا، الله معكم. شكرا. مش معقول يعني متعبه القصه. على كل حال انا بعتقد عم بيهزر، عم بيمزح بقصه انه يكسر له السن الثاني. خلص انتهت المساله وراح بيرجعوا حبايب وبيرجعوا بيتجوزوا وسيرزقون بالبنين والبنات. والى اللقاء في قصه جديده مع المسامح كريم.